السلام عليكم، كل عام وانتم بخير، بركة وخير ورحمة. وانا راجع طبعا واشوف الهلال ايش كبره، ايش قد ذاك، وينه؟ شوفوه، خلي شوي نخفف، نسوي لكم zoom. واضح ما شاء الله، يمكن يندمج ما يبين. خلينا نحاول هنا نسوي parking واصور لكم اياه. ذاك والهلال يعني ما شاء الله مبين ذاك هو، يعني مبين مال يومين والله هذا لين 200. فهذا هلال العيد يا ابويا، يعني واضح وضوح الشمس. اليوم ايش قد بالشهر؟ والله ما ادري ايش قد بالشهر، بس اليوم احنا بشهر الرابع، شهر الرابع 23. تحياتي لكم وكل عام وانتم بخير. فهذا الهلال واضح يا اخواني. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والله نعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا ومن شياطين الجن والانس ومن شرهم، اللهم امين. هذا الهلال يا اخوان، خلينا نزوم بعد بلكي يبين. يا الله يمكن قبط هاي 6 zoom. هذا الهلال، تحياتي لكم.